عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادا نخدم معكم الدرس اللي في لاباج 171 اللي العنوان ديالو لانتيغوغاسيون بارسيال، اللي المعنى ديالو يعني الاستفهام، يعني جمله استفهاميه، يعني كيفاش نطرحوا السؤال كومون بوركوا اسكو، يعني بحال هكا بوركوا، يعني هادو هما يعني استفهام لانتيغوغاسيون. نبدا نقرا معكم هاد ديالوج، يعني هاد ليكستري هذا اللي يعني بحال الا كماله ديال داك بحال كيزيدوا يشرحوا لنا كيفاش كانوا يعني فريد اللي كانوا شاكين فيه هنا، باش غادي تفهموا لحقاش ما غير جاو قالوا لنا فريد مي هنايا يبينوا لك كيفاش داروا يعني شكوا فيه، يعني ايطاب نتوما تشوفوا تقراو وتشوفوا هاد ليكستري هذا. هنا قال لك جيستان كومون سابيلتيل، قال له شنو سميتو، قالو بروبريتير دو شاتو، صاحب ديال الشاتو. قالو ال سابيل فريد. قالو ايتي لا، قالو واش هو هنايا بروبريتير دي شاتو. قالو جو نو سي ريان مي بوركوا، قالو لا اعلم يعني ما عارفش، ولكن علاش. قالو هذا جيستان il y a eu deux meurtres en 2 jours commis par la même personne et de la même façon. Elle était morte dans le cou. قالوا هنا عندنا جوج اشخاص ماتوا في نهار، في يعني دو جور، جوج اشخاص اون دو جور، يعني في هاد اليومين هادي كومي بار لا ميم بيرسون، تقتلوا يعني من طرف شخص واحد وبلا ميم فاسو وبنفس الطريقه. قالوا وتقتلوا يعني تعضوا في عنقهم. بروبريتير دي شاتو قالوا dans ce cas je vais aller le chercher tout de suite. قالوا لا كان هكا انا غنمشي دابا نقلب عليه دابا tout de suite. قالوا ميرسي جيستان. بروبريتير دي شاتو قالوا لو فوالا، قالوا ها هو لو فوالا. فريد قالوا اسكو فو مو سوبسوني، قالوا واش كتهموني. قالوا جيستان نو مي فو زيت لو سول سيسبي، قالوا لا ولكن انت هو الوحيد، انت هو المشتبه الوحيد. قالوا دونك بوريفو نو زوموني شي فو، قالوا واش ممكن ترافقنا. قالوا فريد قالوا وي بيان سور مي فو نيت با سول، قالوا وي بيان سور ولكن انت ماشي وحدك. قالوا جيستان نو اليا مون كوليك دو لا سال، قالوا معايا صاحبي. قالوا ومشى عند غاري وقالوا غاري، قالوا غاري سيتوم اي لو سول سيسبي، قالوا هذا هو الشخص المشتبه به الوحيد اللي عندنا هوايا. قالوا اليزي اون فو سويت، قالوا سير احنا نتبعوا بك نلحقوا بك. قالوا هنايا دابا هنا الكيستيون ديال لا كومبريونسيون ريبون او كيستيون. قال لك واش لا بون ريبونس، لا بون ريبونس يعني على السؤال، لا كوش يعني على السؤال، على الجواب المناسب ريبونس. قال لك هذا سو تكست واش ان ريسي ولا ان ديالوج، يعني هذا سي ان ديالوج، يعني حوار كان واقع ما بيناتهم. غنكوشيو على لاكاز ديال ديالوج. هنا قالك كي بار، شكون اللي كيهضر. جيستان هو اللي بدا الهضره. مع من كان كيهضر مع بروبريتير دو شاتو، كيهضر حتى مع فريد. يعني انا جاوبتكم هنا دي شاتو. قالك او فين كيهضروا دون لو شاتو، يعني في داك القصر لو شاتو. دونك البيت على من كيهضروا، شنو هو الهدف. بور شيرشي دي، باش كيبحثوا على المشتبه به، بور شيرشي دي سيسبي. ثالثا هنا كاين سولي تيب دو فراز كي دومين دون لو تكست. هنايا شنو قلنا، يعني شنو هو، يعني نوع لا فراز. عندنا لا فراز انتروغاتيف و ديكلاراتيف، يعني اللي كتنتهي بعلامه استفهام، اللي كتنتهي بنقطه، هما اللي مهمين في هذا النص هذا. قالك سوليني دون لو تكست لي فراز انتروغاتيف، تسطر على لي فراز لي انتروغاتيف، راني مسطر عليهم هنايا في هما شنو هما يا بعدا سينا. هي سابيتيل، هادو فراز انتروغاتيف. عندنا مي بوركوا، وعندنا مو سوبسوني، وعندنا فونيت باسول، عندنا بوريفو نو زيموني، يعني واش كتهموني. هادو هما لي فراز انتروغاتيف. قالك جو كومبرون شوازي 4 phrases interrogatives, souligne et classe-les dans le tableau suivant. قالك غتختار 4 لي فراز interrogatives
وغادي تسوليني على وغادي تسوليني وغتكلاسيهم في الطابلو هذا. عندنا لي فراز هنا قالك لي فراز انتيروغاتيف اوكيل او ريبون افيك وي او نو، يعني اللي كيجاوبوا على وي او نو هادو غادي تكلاسيهم في هاد الجهه هادي. و لي فراز انتيروغاتيف qui demandent une réponse sur le sujet, le complément objet direct, complément objet indirect, la cause, le temps, le lieu, المكان، la manière، الطريقة etc. هنا ونقل الجملة اللي الأولى اللي درت لكم هي est-ce que vous me soupçonnez. est-ce que vous me soupçonnez واش كتهموني، يعني ممكن تجاوب وي او نو، تقول وي او نو. هنا عندنا donc pourriez-vous nous emmener يعني واش ممكن يعني تمشي مع واش كتهموني، واش ترافقنا يا ربي زموني، واش ترافقنا، يعني هذه حتى هي وي او نو، يعني غادي يجاوبوا راه جاوبهم هو قال لهم وي، يعني ممكن يقول لهم غير وي. هنا عمي فونيت با سول قال له ولكن انت ماشي وحدك، يعني ممكن يقول له وي او نو. سامبل ايتي لا واش انت هنايا، يعني ممكن يقول له واش هو هنا، يقول له وي او نو جاوبوا. انا قالك لي فراز انتيروغاتيف يعني هادو اللي خصك تجاوب بكومبليمون. قالوا كومون سابيلتيل، يعني شي وحده تقول له كومون سابيلتيل، ما يمكنش تقول له وي او نو، يقول لك كومون سابيلتيل يعني شو سميتو، تقول له وي او نو، يعني ضروري ما تجاوب كومبليمون، يعني كومبليمون مانيير طون، يعني كذا. شنو غادي يجاوب هو، يعني سابيل فريد. مي بوركوا، ولكن علاش، واش هو يقولوا ايوا علاش تقولوا وي او نو، يعني ما جاياش تقولوا، يعني ضروري ما تعطي الجواب. قالوا اليا دو مورتر اون دو، يعني هكا، يعني هذا هو المعنى ديال الطابلو. غنمشيو قالك اونتور لي مون انتيروغاتيف امبلويي، غادي تدور على لي مون انتيروغاتيف. لي مون انتيروغاتيف اللي هما كومون، بوركوا، اسكو، pourriez-vous، اسكو، ثلاثه ديك pourriez-vous. المهم هاد كومون و pourquoi اسكو، هادو ثلاثه يعني هادو هما لي مون انتيروغاتيف، يعني الوسيله باش كنطرحوا السؤال. غنقولوا كومون سابيل يعني شنو سميتك، pourquoi اسكو. هنا 3 répond par vrai ou faux، غادي تجاوب vrai ou faux، خطأ او لا صحيح. قالك l'interrogation totale porte sur toute la phrase et il y a une réponse par oui ou non. قالك l'interrogation totale oui ou non، non oui ou non، يعني c'est vrai. هنا l'interrogation totale porte sur toute la phrase et on répond par une partie de la phrase. قالك l'interrogation يعني porte يعني toute la phrase، يعني la phrase وكتجاوب une partie يعني غير partie، c'est faux. اللي كتجاوب toute la phrase، كتجاوب على la phrase كلها oui ou non. L'interrogation partielle porte sur une partie de la phrase qui peut être le lieu, le temps، يعني هذيك partielle كتكون يعني خصك دير بحال كما قلنا كومون شنو سميتك هكذا. ما تقولش انت شي واحد يقول لك شنو سميتك تقول له وي او نو، يعني ما كايناش، غتجاوبوا سميتي باغ اكزومبل سناء، سميتي احمد، سميتي اكسيتيرا. جوغوتيا، نمشيو لجوغوتيا. On complète par l'interrogation partielle, l'intonation, l'interrogation totale, l'inverse du sujet. قالك هنا il existe deux types d'interrogation. قالك كاينين جوج ديال l'interrogation، راه هي اللي قرينا الفوق في هذا الجدول. كاينه l'interrogation totale و l'interrogation partielle. واحد شنو نديرو فيها، ثلاثه نديرو l'interrogation totale elle pour toute sur toute la phrase et appelle une réponse oui ou non، يعني جواب صحيح او خطأ. ثانيا قال لك هنا نمشيو ثانيا واحد l'interrogation partielle elle porte sur une partie de la phrase et s'appelle، شنو نديرو فيها هذه l'interrogation partielle، يعني بحال اللي درنا في الجدول. هنا قالك on peut formuler une interrogation partielle par
la version DCG. Pourriez-vous me téléphoner demain? Ou par l'intonation, vous pourriez me téléphoner demain. هنا قال لك هنا عطينا هذا الجدول هذا وخصنا نعمرو نكملو ما نشرحو لكم. سوجي لي سوجي اللي عطينا هما كومبليمون اوبجي ديريكت اللي معناتها كتكون في ماذا كطرح سؤال ماذا. كومبليمون اوبجي انديريكت اللي من كوز راهم دايرين تما كو او كوا يعني اكي يعني معامل لمن. هذا هو كيكون كومبليمون اوبجي انديريكت. كوز يعني لماذا يعني السبب علاش السبب درتي شي حاجه علاش السبب يعني بوركوا كنطرحوا السؤال ديال بوركوا لا كوز. لو ليو اين يعني كنطرحوا السؤال او يعني لا كان لو ليو او يعني فين وقع داك الشيء يعني بالضبط المكان. لوطو متى يعني فوقاش كون كنطرحوا يعني انتيروغاتيف كتكون كون يعني فوقاش كنتي. مانيير كيف يعني الطريقه كومون كيفاش وقع داكشي كومون انا كومون اي سابيل كومون هنايا كاينش شي حاجه. المهم بغيت نعطيكم شي حاجه من تموسه. المهم نمشيو جو مونطري. cherche les questions des détectives qui correspondent aux réponses suivantes. قالك هنا غادي نقلبوا على الكيستيو اللي يمكن يطرحوا علينا المحقق على هاد لي ريبونس. هما عطينا الجواب وحنا خصنا نعطيو الكيستيو. قالك جيتي شي موا افيك دي زامي يعني كنت عند صحابي كنت مع صحابي شي موا مع صحابي. قالك شنو يعني شي حد غادي يسولو هنايا شنو نقول اوتي يتي لو فوندردي. قالوا فين كنتي بحال المحقق هذا كيكون اكثر في الجرائم بحال هكذا. او اوتي ايتي لو فوندردي فين كنتي لو فوندردي وافيك افيك كوا افيك كي ومع من يعني فين كنتي ومع من. شنو غيجاوبوا الاخر جيتي شي موا افيك ديزام كنت يعني كنت مع صحابي. كون بي مشيو لبي قالك elle m'a téléphoné hier vers 15h يعني عيط ليا البارح مع 3 حوالي 3. قالوا كون elle t'a téléphoné يعني معاياش عيط ليك يعني هذا هو الجواب يعني عيط لي مع 3. comment elle est entrée à la maison كي هنا elle est entrée à la maison en utilisant un échelle. قالك انا دخل باستعمال ليشيل يعني الدروج. قالوا هنايا شنو السؤال اللي غادي يطرح كومون إلي اونطري على ميزون كيفاش دخل لا ميزون. نمشيو لدي انا جو لي كونتاكتي باسكو جافي ان سيرفيس ا لوي دوموندي يعني انا تكونيكتات المهم تواصلت معاه باسكو جافي ان سيرفيس لحقاش كان عندي مع خدمه اللي كنطلبها لي ا لوي دوموندي. شنو السؤال اللي غادي نطرحوه هو بوركوا تيلا كونت يعني علاش تواصلتي معاه بوركوا تيلا كونتاكتي. مشيو هنا سي لا فام دو ميناج كي ديكوفير لو كور. قالك هنا لا فام ديال لا ميناج هي اللي اكتشفت الجسد ديال شي جثه. المهم قالك كي ديكوفير لو كور شكون اللي اكتشف داك لو كور يعني شكون اللي لقى ديك الجثه. اف dans le portefeuille il y avait les papiers de la victime ainsi qu'une somme d'argent. قالك في لا بورتفوي لقاو واحد الورقه ديال لا فيكتيم انسي كو واحد المبلغ ديال المال. كيسكو كيليافي يعني شكون اللي لقى كيسكيليافي دو لو بورتفوي يعني شنو لقاو في داك البورتفوي داك الصدام. شنو لقاو فيه واحد الورقه ولقاو فيه سوم دارجون. سوليني قالك هنا ثانيا سوليني لي مو انتيروغاتيف يعني هذا لي مو انتيروغاتيف اللي كنا كنستعملوهم في الجمل غتسطروا عليهم. هي هذه كاينه في جمله ا كاينه او وبي كاينه كون في سي كاينه كومون في دي كاينه بوركوا في او كاينه كي وفي اف كاينه كيسكو. المهم نمشيو ونوقف هنايا ونتمنى تكونوا فهمتوا ونخليكم على خير ان شاء الله. ما تنساوش ليا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس وان شاء الله انا كنكمل لكم الدروس باش ان شاء الله بيجيكم مراجعه سهله وبالتوفيق لكم يا رب.